عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة حلويات أم عمران. اليوم ان شاء الله غادي نديرو عجينه ديال الشوكولا من بدله على العجين اللي درت لكم داك النهار. وهاد العجينة ديال الشوكولا هادي درت لكم قياس صغير، يعني داك النهار درت قياس يعني كبير مضوبل. دابا بالنسبة للناس كاين كيسولوا على القياس الصغير، دابا غندير لكم قياس يعني اللي صغر من هذاك. وهذه غتكون مغايرة شوية لانني غندخل فيها الحليب بودره، نيدو حليب بودره، غادا ندخلو في العجينة هذه. في المقادير عندي هنايا نص باكية ديال نص كيلو ديال الشوكولا. انا هنا درت شوكولا كارا، وعندي هنا سكر glacé spécial، يعني قياس، يعني ما نقدرش نقول لكم قياس بالضبط لانني زعما كنبقى ندخل فيه على حسب، كنبقى ندخل فيه حتى كنحس بالعجينه راها كيف ما وريتكم، ملي كنكورها ما كتبقاش ترخى، يعني ديك الساعة كنعرفوا راه مزيان. هنا درت 4 المعالق كبار ديال الحليب بودره، واللي كيبغي اللي بغى يزيد يعني ماشي مشكلة، يعني المهم كتساوي بينه وبين السكر glacé spécial. هو يعني كيعطي واحد البنه زوينة في هاد la pâte à chocolat هادي. وعندنا جوج ديال الجيلاتين، وعندنا غنديروا 4 المعالق ديال الجليكوز. ها هو الجليكوز، ها هو كيفاش كيكون في ال paquet ديالو. اليوم بينت لكم يعني هادشي اللي كنخدم به، المواد اللي كنخدم بها باش تعرفوا يعني هاد السكر glacé هذا والشوكولا ولا الجليكوز. هنايا انا غادا ندير دابا، داك النهار كنت درت البيض والشيبي، دابا غندير البيض وال rose. البيض وال rose غنسم la pâte اللي بال rose، غندير فيها l'arôme ديال ال fraise اولا ال framboise اللي بغيتو، وال colorant بال rose. وهنا غندير ال colorant بالبيض و l'arôme وبودره ديال الفانيلا. اول حاجة غادا نديروها، غنديرو الشوكولا في الكاسرونه باش يذوب. هنايا درت الكاسرونه خبرت فيها الماء راها غلات، غندير الشوكولا وغادا نديرو في الكاسرونه هنا وغنحطو باش يذوب. دابا غادي حطينا الشوكولا يذوب. دابا غنشدو هاد الجيلاتين هادو، غادي نديرهم في واحد، ها هو واحد الطاسه درت فيها شوية د الماء، وغنديرهم هنا يفزقوا بيد ما نحيد الشوكولاط. الشوكولاط ها هو داب. دابا اول حاجة غادا ندير، ها هو الشوكولا منين داب شو. دابا غادا ندير الجليكوز هو الاول، دائما الجليكوز هو الاول، سبقتو الجيلاتين غادا تخسر لكم. 4 المعالق كبار ديال الجليكوز، ونحركو هاد الجليكوز هذا مع هاد الشوكولا هذا. صافي كما خدمنا المرة اللي فاتت، يعني دابا راه كيبان لكم ها هو بدا كيخسر، يعني الشوكولا راه بدا كيخسر، راه عادي. صافي كنبقاو نحركو بحال هكا. صافي حنا بقينا كنحركو فيها، ها هو الشوكولا كيفاش ولا. دابا غادا ناخذ هاد الجيلاتين هادي وغنعصرها من الماء مزيان، يعني بحال هكا نحاولوا نعصروها مزيان ما يبقاش فيها هكا، نقطروها من الماء وعاد غنديروها على صافي. دابا غادي نحطوها هنا وغنكملوا في التحراك، غنستمروا بنفس الطريقة في التحراك. بالنسبة للمبتدئات يبداو اول مرة يديروا قياس قد هذا. شتو كيفاش كيولي كيطلق هذا الماء هذا، كنبقاو نحركو فيه حتى ما كيبقاش فيه كاع داك الماء نهائيا. صافي، انا بقيت كنحرك فيها. هانتوما كيف كتشوفوا، ما بقى فيها لا ما لا والو. ها هي كيفاش كتولي مطاطيه، شفتوا؟ صافي، دابا ما بقى فيها لا ما لا والو. دابا غنوجد سطح العمل، غنمسحو بشوية الخل باش غنخدم عليه. درت شوية ديال السكر glacé وغندير هاد حليب بودره حتى هو، وغنخلطو مع هاد السكر glacé هنا هكا، وغنزيد عليه هاد الخليط هذا اللي صوبناه، غادي نخويه هنا. غنخويه كامل. صافي، انا خويت الخليط هنايا فوق هاد البودره ديال الحليب والسكر glacé. انا كنبدا ندخل فيها بشوية بشوية في هاد العجين بحال هكا. صافي، وحنا كنحركو بيدينا كندخلوها في العجينة. صافي، كنستمروا بحال هكذا كندخلو في العجينة حتى كندخلو فيها حتى كنحسو بها راها صافي راها واجدة. صافي، احنا جمعنا دابا هي العجينة، ها هي جمعناها. دابا اش غندير؟ غنقسمها على جوج، باش النص غنديرو باللون ابيض والنص غادي نديرو كما قلت لكم كتكوروها بحال هكا بحال هكا، تحطوها في يديكم راه ما كتنزلش، شفتوا؟ تما كتعرفوا راها صافي ما خصها لا سكر لا حتى شي حاجة. هنا قسمناها على جوج بحال هكا، وغندخل ندير فيها شوية ديال هادي ال vanille غير باش تنسم، وغندير فيها ال colorant ابيض، ملون ابيض، باش ما يبقاش لينا هنايا ما تجيناش صفرة هكا. صافي، وغندخلو فيها هاد ال colorant هذا، غنخدموها حتى هي بنفس الطريقة بحال هكا، وندخلو فيها هاد ال colorant ابيض. هيا من بعد ما كملنا هاد اللي درنا لها اللون بيض، هانتوما شوفوا الفرق بينها وبين هذيك اللي كان اللي عجناها. ها هو دابا هادي فيها اللون بيض. دابا هادي غندخلو لها ال colorant في ال rose و l'arôme ديال ال fraise. ها هي نديرو شوية ديال l'arôme وغنديرو معاها واحد شوية ديال colorant في ال rose، واحد شوية غنديرو فوق هاد l'arôme هذا باش ما يبقاش لنا محبب، وغنخدموها حتى هي بحال هكا. صافي، وغنحاولوا ندخلوها حتى هي بنفس الطريقة اللي درنا الاخرى، ندخلوها في هاد العجينة هادي. صافي، ها هي العجينة ديالنا دابا منين ساليناها. انا درتها في ال film alimentaire، هي دورت غطيتها به. ها هو ال rose اللي خدمناه، هذه درناها بالبيض، وهذا ال rose. ال rose كنبقاو ندخلو اللون بشوية بشوية حتى كنوصلوا اللون اللي حنا بغيناه. يعني كاين اللي غيبغيه مغلوق على هكا، كاين اللي غيبغيه شوية فاتح على هكا، يعني على حسب الدرجة اللي بغيتو نتوما. ها هي la pâte à chocolat بالحليب، كتجي بنينه بزاف، وكنتمنى ان شاء الله تجربوها وبصحه وراحة.